باش ندورها الجونته. خويا 1000 مرة يسرق لي كعبه الورقة، هزاني البارح وكل يوم يسرق لي كعبه ورقة، يجيني في اخر كعبه ورقة ويهز كعبه ورقة. فماش كعبه ورقة صاحبي؟ حتى كعبه، حتى كعبه مقطع هكا في اثنين. الحوانت الكل مسكره، مش نجيب الورقة. انا عندي بقه باش ندورها، عندي بقه برا. خويا السلام عليكم. مريقل وين دخلت؟ دخلت دار صاحبه هذايا، دخلت دار صاحبه. اسمعني يجي، تعرف دارنا ولا؟ تعرف دارنا ولا؟ ما تخافش بك خايف. برا لامي قال لك الزاك جيب لي، تعطيك 200 جيب لي كعبه ورقة. مريقل برا قولها تعطيك 200 جيب لي كعبه ورقة. عايش خويا. مريقل وين دخل؟ وين دخل كعبه الورقة منين باش نجيبها؟ ياسين، يا ياسين، يا ياسين، كعبة الورقة في بالي بيك متخبي بحذا حمزة ترتري. يا ياسين جيب كعبة الورقة. يا ياسين راني نسمع في الحفلة، اخرج. يا ياسين كعبة الورقة الأخرى راني، يا ياسين لازمها تجي كعبة الورقة اليوم، كعبة الورقة الأخرى وآخر بقة عندي باش ندورها، ما نحبش نفتل بالسيجارو. يا ياسين كعبة الورقة. تو جات فل، أمي تجيب لي كعبة ورقة، امي تجيب لي 200، نبهت عليه امي ما حبش تكلمه، تعطي 200 فرنك تجيب لي كعبه ورقة. لوط اخويا، امي في القمه، قاعد عليك امك.